السلام عليكم لا فامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو؟ صحتكم كلشي بخير؟ راني جيت لكم اليوم الفيديو جديد، شي حاجه جديده ان شاء الله ديالكم. الحلوه ديال الليمون ولا الحامض، كل واحد كيفاش كيعيط له، وبالكيك عادي ديال البيض والزيت. وكما كتشوفوا غادي يجي رائع جدا. عطيت واحد النول، واحد منعشه كتعجبكم ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم. هانتوما حبايبي كما كتلاحظوا معايا هنا الكيك ان شاء الله غادي نعطيكم كلشي بالتفصيل. كما كتلاحظوا معايا هنا عندي السكر، عندي الحليب، عندي الحامضه والكيك. كما كتشوفوا هنا الحلوى عاديه كنعمل فيها 3 البيضات، الكاس السكر سنيده، الكاس الحليب وكاس الزيت والخميره وحده. كتشوفوا كيف جات رائعه جدا طلعوا. وبالحق قطعتها الوسط باش نستعمل 2 مرات. غادي نستعمل هذيك فيه الحلوى د الحامض، ونستعمل شكل اخر ان شاء الله باذن الله. كتلاحظوا معايا هنا كما كتشوفوا نعطيكم ان شاء الله كلشي. انا عندي حامضه وحده مثلجه في كونجيلادور. دابا غادي نحاولوا نقطعوها. وعندي هنا الكاس الحليب، غادي نشرب فيها الكيك ديالنا. غنعمل فيه 2 معالق السكر كما كتشوفوا البنات. غادي نشدو هاد الكاسرونه، غادي نعمل فيها الكاس الحليب كما كتشوفوا، ونعملوا 2 معالق السكر سنيده حبيبات كما كتلاحظوا معايا بنات. ندير فيه 3 المعالق، ونديرها تسخن واحد لمده 5 دقائق ولا 10 دقائق، ونشرب فيه الكيك ديالنا. انتما البنات الحليب سخن. دابا غادي نشربوا الحلوى كما كتشوفوا معنا هنا، باش كتعطي من داخل واحد اللذه، واحد كتكون رطيبه، كتكون خصوصا الا خليتوها في الثلج واحد لمده ساعه ولا شي حاجه هكا، كتعطي واحد الحلوى في شكل. كنت بغيت تعجبكم ان شاء الله وجربوها. انتم البنات غادي نشربها كامله ونخليها تبرد. ما غاديش ندير فوق منها الحامض ضيا، كنخليوها تبرد مده تاع 20 دقيقه ولا هكا، باش المهم ملي نوجد الحامض ديالنا كما كتشوفوا. نحاول شويه نرتبوها باش تجي نيشان هي هذيك. انتم حبيباتي فرجوا في الفيديو غادي يجيكم رائع، وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم ويكون الاعجاب ديالكم. اول مره نحط لكم هذا الشكل ديال الحلويات. دابا الحامضه عندنا حامضه وحده قطعتين قطعه ان شاء الله، وكنستعمل فيها جوج الكيسان د الماء فقط. انتم البنات كما كتلاحظوا معايا هنا عندي 2 كيسان د الماء. عملت فقط 2 كيسان د الماء وطحنتهم وصفيتهم، جاني نيشان كما كتشوفوا معايا. داك الحامضه وحده، 2 كيسان د الماء، وهنا عندي 3 الكيسان 3 المعالق ديال النشا اللي مايزينا، كل واحد كيفاش كيعيط له. هنا عندي 2 معالق السكر حبيبات السكر كما كتلاحظوا معايا. دابا غادي نجمع كاع التوابل ديالنا في هذه المقله هذه. بسم الله. غنعملوا 2 كيسان د الحامض كما كتلاحظوا معايا. انا صفيتهم مزيان. نتوما 2 معالق السكر، 3 المعالق النشا اللي مايزينا كما كتلاحظوا معايا البنات. يلا كلشي غادي يكون ان شاء الله هذيك. غادي نخلطوه مزيان مزيان باش ما يبقاوش هذوك الحبيبات ديال المايزينا، باش ما تحرقش. خصنا نخلطوها مزيان مزيان، عاد نديروها فوق النار، وكنديروا النار ملهيه باش ما تلصقشناش ما تحرقش. انتم البنات كما كتشوفوا تجمع لينا مزيان مزيان. دابا غادي نحاولوا داك المايزينا وداك الحامض تجمع لينا مزيان. عطا واحد الريحه عجيب جدا، واحد الريحه ديال الحامض رائع كما كتشوفوا البنات. دابا غادي نحاولوا نخليوها تبرد مده 20 دقيقه ولا 10 دقائق، ومن بعد نديروها في المجمد في الثلاجه عاديه مده نص ساعه ولا ساعه باش تشد راسها مزيان مزيان، باش كتجي لذيذه في داك زعما داك البروده كتخليها كتجي رائع. انتم البنات وكنتمنى تعجبكم ان شاء الله الطريقه ديالي. وانتم كتشوفوا هنا ان شاء الله الحلوه ديالنا جات رائعه جدا. دابا خلينا لمدة ساعة في الثلاجة. دابا عندي هنا زعما عندي كلشي هنا كما كتشوفوا. هذيك الحلوى مخلطنا طحنتها الحلوى مع اللوز، وديك الحامضة درتها قيتها مع السكر. عطات دابا راه زعما حلوة
كما كتشوفوا معنا هنا غنحاولوا نقدموها بالطريقه ديالنا، وكل واحد بالطريقه ديالو باش كيقدم الحلاوه ديالو ولا الماكله ديالو، وكتجري عزيز جدا. كتعطيه المعنى زعما راه ديال الحامض كما كتشوفوا انتما البنات. هذاك الحامض انا قليته هو والسكر مده 5 دقائق ولا 10 دقائق، كيكون مقرمل في السكر كيحلو زعما كيجي حلو. وهذاك كما كتشوفوا معايا كتلاحظوا معايا اللي غادي باش نزينوها فيه اللوز والحلوى داكشي كامل، وطحناه عطى داك الديكور. خلطناه الحلوى الحمار والخضر كما كتشوفوا. ان شاء الله كنتمنى تعجبكم الطريقه ديالي. انتم البنات الحلوى ديالنا جات رائعه جدا، وجات حلوى اروع من الحلويات كما كتشوفوا. جات شكل واعر لتحت الكيك، هذاك جا قهوي والفوقاني جا صفر كما كتشوفوا. وكنتمنى هذا الفيديو يكون الاعجاب ديالكم ويعجبكم الفيديو ان شاء الله. وما تنساوش تكثرونا باللايك سبسكريب ديزابوني باش يطلع لكم الجديد. مرحبا بكم في القناه ديالي قناه امينه تي في. كترحب بكم كاملين اللي جا عندي. انتم البنات غادي نقرب لكم ونقول لكم فرجه ممتعه. وكنشكر بزاف البنات هاد السيمانه دخلوا عندي، كنشكرهم بزاف، ماشي جوج ماشي ثلاثه. كنقول لكم شكرا بزاف، شكرا على المتابعه ديالكم. وكنتمنى هذا الفيديو يكون اعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم مع احبابكم.